صبحكم الله بالخير والعافية زبوناتنا، وتحياتي للجميع. شوفوا لي اليوم الجنطة ال cute اللي وفرتها. هاي الجنطة شنو؟ اليوم وفرت لكم جهاز ال hook شحن. طبعا هذا الجهاز يشتغل شحن ويشتغل كهرباء، وياه هواي شغلات مخلين بالجنطة. هسه راح نعطيكم تفاصيلها. اول ما نجي جهاز ال hook، شوف ال design مالته، الشغل مالته، الثقل مالته، الترتيب مالته. راح اشغله لكم وتسمعون الصوت. جاي تسمعون الصوت؟ يعني شبه الكاتم، صوته كلش خفيف، يعني تشتغلين بيه وانت براحتك. هاي البطارية تدوم أكثر من 3 ساعات تقريبا، تشحنينها وتشتغلين بيها. تردين عندك انت بالصالون عندك محولة، عندك فيشة، تقدرين تربطينه على الكهرباء. خلينا نطفي الجهاز. يحتوي على 10 أبر، 10 أبر. يحتوي على هاي الماسكة مالته، يحتوي على 6 قطع أحبار مال وشم، جميع الألوان به، الأخضر، الأسود، الأبيض، البنفسجي، الأصفر، والبنفسجي الفاتح. stencil، ورق مال طبع، وجلدتين تعليمية.